البنات، ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناة ملح وسكر. اليوم ما غاديش كيف كتشوفوا معايا عندي مواد التنظيف. اليوم ما غاديش نقدم وصفة، وانما غادي ان شاء الله نعملوا واحد تنظيف عميق للمطبخ اللي هذا هو الوقت ديالو باش نديروا شويه ديال النظافه العميقه للمطبخ ديالنا بالحيطان ديالو، وايضا وراء هاد الغاز ديال الطياب. هاد التنظيف العميق غادي نحتاجوا ليه. عندي هنايا واحد الخلطه اللي غادي نصوبها امامكم، وهي كتكون من المواد اللي كتشوفوا امامي. عندي واحد السائل ديال غسيل الواني، اي نوع عندكم نتوما في الدار ممكن انكم تستعملوه. عندي هذا الجل ديال اللي فيه لو جافيل، يعني المنظف ديال قلت لكم ديال السيراميك وديال جميع الاستعمالات، الحمام، الصنابير، كنتو شفتوه معايا في المشتريات. وعندي هاد المنظف هذا ديال كيتشن ديال الكوزينه، مزيل للدهون المركزه. هذا هو اللي قلت لكم عليه، اللي هو يعني الصراحه رهيب بزاف، كيحيد الدهون العالقه سواء في الغاز ديالنا، يعني في الغاز ديالنا اللي كنطيبوا عليه، او لا في الافران، او لا حتى على السيراميك اللي كيكون لاصق فيه الدهون وهذاك التشاش ديال القلي وداك الشيء. هاد لا مارك هذه الصراحه رائعه بزاف، كنت جربتها. ماشي هذه هي القرعه الاولى اللي كنستعمل، هناك يعني كنت استعملته بزاف د المرات، والصراحه لقيت النتيجه مذهله بزاف. حتى لدوك يعني هاد المجامر بحال هكذا، هاد المجامر هكذا ملي تيكونوا كحلين كيف كتشوفوا، عاد غادي نغسل كل شيء. هادو كيزولهم بسهوله، كنرشوا غير فقط، كنرشوا بلا ما بلا حتى شي حاجه، كنرشوا عليه، كنخليوها بعض الثواني اولا بعض الوقت هكذا شي دقائق صافي كنمسحوه بسهوله. هذا البنات الا لقيتوه ماذا بكم اللي كيسكنوا هنايا في الشمال يقتنيوه. انا جربت انواع كثيره، ولكن الصراحه هذا لقيت راحتي فيه في النظافه. نوجدوا هكذا واحد جوج ديال سبونخات هكذا، البونجات اللي عندهم هكذا الجهه حرشه ومن رطبه، باش غادي نحكوا الا كان شي حاجه عالقه في الحيط يعني ديال السيراميك. وعندنا واحد ليغات هكذا ديال الكوانتي ديال البلاستيك باش نحافظوا على يدينا من هاد المواد. كيف كتشوفوا شويه صعيبه. وعندنا واحد شويه ديال الماء سخون هكذا اللي غادي نخلط الكل في واحد البانيو صغير، ولا شي باسينه اولا شي سيسطل، باش غادي نفزقوا الحيط. الطريقه راها سهله. هذا غادي غير نرشوا على الحيط، يعني ما غاديش نخلطوه هنا في هاد الباسينه هذه. هذا غادي نرشوا على الحيط ونخليه بعد الثواني كيف غادي تشوفوا معايا، وديك الساعات غادي نرجع ليه. بالنسبه باش غادي ننظف الحيط ديالي السيراميك، غادي نستعمل هذا الجيل اللي فيه واحد النكهه زوينه. ونسيت ما قلت لكمش على الخل، ضروري غادي نستعملوا الخل. غادي نشوفوا المقادير اللي غادي نستعملوا. اولا غادي نخلطوا هذاك شويه ديال الماء سخون مع الماء بارد هكذا، باش يعني يطلق لنا هاد المواد هذه هكا. غادي نستعملوا هكذا. غادي نوضعوا الخل، نديروا الخل ابيض اولا هاد النوع ديال الخل، نديروا 5 ديال المعالق. نستعملوا ايضا 2 معالق كبار ولا 3 ديال السائل ديال الاواني، نديروا 2 شويه. وغادي نستعملوا هاد الجيل. الا ما لقيتوش هذا ممكن تعوضوه بجافيل، لو جافيل العادي. غادي نستعمل منه 3 ديال المعالق، 3 صافي. هادو هما المواد اللي غادي نستعمل. انا غادي نحركهم مزيان هكذا، نحرك هاد المواد داخل هاد الماء به. غادي نغسل من بعد ما نرش
هذا ديال لاغريس، يعني ديال اللي غادي يزول لي الدهون. غادي نخلط مزيان ونلبسوا هذوك الكوانتي اولا القفازات باش غادي نخدموا ونشرعوا على بركه الله. صافي، يعني غادي نجمعوا دابا هاد المواد، غادي نخليو غير هذا باش غادي نخدموا، والبانيو اللي فيه السائل اللي صنعنا، وهاد جوج ديال يعني سبونخات اولا البونجات اللي فيهم شويه ديك الحلفه حرشه، ونبداو ان شاء الله. القفازات ديالنا نكونوا لابسين هكذا شي ملابس خاصه بالنظافه اللي ما غاديش تعذبنا، وتكون اللون ديالها اسود اللي من الاحسن، باش الا كانت شي حاجه غادي ترش علينا ما تضيعناش الملابس ديال الدار. هكذا صافي. نحيدو هاد المواد الاخرى. كم حبيباتي، الحيط اللي غادي نباشر في التنظيف ديالو هو هذا. يعني كاين عندنا السقف، وغادي نجيو جايين هكذا. هذا القنت ديال المطبخ، نجيو هنا في الوسط. كاين الساعه غادي نزولها دابا. هكا بنتي، شدي عليا مزيان. راه البنت ديالي مسكينه هذا النهار حكمت عليها باش تساعدني شويه في المطبخ في هاد الشقه. انا عندي هاد البلاصه هذه هي اللي عندي فيها المشكل ديال الطياب. عندنا هنايا هاد الثلاجه كتشوفوا هذه راها كبيره هنايا، خصني نجرها من هنا من الحيط، من هذا كتشوفوا هنا الحيط وراء الثلاجه غادي نجرها لهنا عندي. وايضا عندي البلاصه فين كنصور لكم الطياب هي هذه، نتوما كتشوفوا التلفون حالته ماشي غادي يتنظف ويتنقى، حتى هو غادي نسدو هو الاول هكذا. وغادي نجرو الكل، غادي نجرو لهنا الوسط ديال الكوزينه ديال المطبخ. هنا عندي هكذا كيف كتشوفوا هكا. هنا عندنا البوطاجي ساير داير كيف كتشوفوا هكذا. وعندي هنا عندي واحد النافذه، الا قلت لكم غادي نزولوا هذاك الرواق كامل غنزولوه. شفتوا النافذه عندي كبيره بزاف، غادي تطلع البنت تزول هذاك الرواق كامل. نحيدوه هكذا. عندي فوق عندي السرجم الاخر عاوتاني، عندي جوج سراجم كبار هما هادو اللي غادي هانتوما كتشوفوا راني طلعت فوق البوطاجي باش غادي نباشر هاد البلاصه هادي. شفتوا اللي عندها علاقه مع هاد الكبس، هي هادي اللي غادي نحكها. اولا قبل ما نحكها كنت غادي نرشها بهذاك البرودوي ديال لاغريس ديال الدهون، وانا مازال ما كحستش الثلاجه ولا هذا لو فور ديال الطياب. اول شيء غادي ندير شويه ديال الماء سخون هكذا غادي نديرو. غادي ناخذ علاش باش نلقى المكان فين غادي نحط الحوايج اللي غادي نحتاجهم. شاده التليفون وخصني باش هكذا غادي نرطب هاد البلاصه. هانتوما كتشوفوا ندير لها شويه ديال الماء سخون غير بلا ما ندعك، لان غادي نرشها بداك اونتي غريس. هذاك البرودوي راه سخون، غادي غير نرشها هكذا. والاحسن كنت ندير البخاخ، غادي نصوبو دابا الجهه الاخرى. غنعمل البخاخ يكون حسن فيه الماء سخونين صافي، وديك الساعات غادي نبخخ عليه يكون حسن صافي. ناخذ هذاك البخاخ بسم الله وغادي نرش. هانتوما كتشوفوها في يدي هذا بسم الله غادي نرش. خصني نرش دغيا هكا نمشي سايره دايره هكذا باش يبقى المفعول ديالو. غادي نرش في السيراميك حتى هو اللي فوق من البوطه مباشره. خصوصا هذه الجهه اللي عندي فيها الغاز، اما الجهه الاخرى راه فيها غير الغبره وصافي.
صافي وغادي نخليها واحد شويه. نوريكم حبيباتي البنات، شوفوا الدهون بعد ما خليتها ربع ساعه. شوفوا دوك القطرات كيفاش كيبانوا قهويين. هادو راه ديال الدهون بعد ما رشيت داك الفوق ديال هاد السميج هذا اولا السيراميك. شوفوا القطرات، يعني هذاك المفعول ديال داك الماده اللي في هاد البرودوي هذا. شوفوا شحال مزيان كيحيد كلشي تبارك الله. يعني الصراحه كيفرح والله كيفرح. هانتوما شوفوا القطرات ديال باقي ما قصتو كاع حتى شي حاجه ما درتها ليه. هانتوما كتشوفوا الان. غادي نوريكم حتى السطح ديال الثلاجه. هانتوما كتشوفوا كيفاش داير. غادي نرش عليها ما غيبقى عليها حتى شي حاجه. كاع الدهون العالقه على السطح ديال الثلاجه غادي تزول. لان عنده واحد داك البخاخ باش ما الريحه ديالو ما تاثرش علينا. هكا وغادي نخليه هكا. هادشي كامل غادي نمسحو وغادي نغسلو بهذاك البانيو. قلنا الخلطه ها هي دي الخلطه اللي استعملنا، وغادي ننظفوا على بركه الله. وغادي تسمحوا لنا ان شاء الله. غادي شاركناكم حتى نتوما في هذه التماره هذه. ما عندنا ما نديروا، ولكن النصائح والافكار وحده تفيد وحده في النظافه. يعني النظافه العميقه هكا ديال الكوزينه ماشي دائما كنقوموا بها، وانما هكذا في العواشر او لا ملي كيدخل الحان سخون ضروري ما ننظفوا شويه ونخليو المكان ديالنا جميل بزاف وصحي ونقي. ونترككم ان شاء الله بعد ما نوريكم كيفاش غادي نخدم هاد هكذا. كنغمسوا هذيك الفونجا اولا السبونخه. هي نتوما كيهزوا بسهوله. شوفوا الفرق، شوفي كي كيبان قبيله كيف كيبان صفر. ودابا شوفوا هذوك الطبايع ديال دوك الفواكه كيفاش كيبانوا. هذاك السيراميك ديال الفاكهه شوف كي كيبان نقي دابا تبارك الله. غادي نديرو صغير يدي بكل سهوله بلا تعب بلا حتى شي حاجه. يعني غادي نتعب غير في الوقف وصافي هكذا. ونمشي كاع للركان من بعد غندوز عليهم وحده بوحده هكذا. وغادي ندوز غير الفوطه هكذا ومن التحت هكا. ما نخلي حتى شي قنت ما ندوزش عليه هكذا. ان شاء الله تكون عندنا واحد النفسيه زوينه للشغل والمطبخ والشهيوات ديالنا ان شاء الله رمضان. الان غادي ندوزو باش غادي نمسحوا هذاك كيف شفتوا داك الصابون وداك الشيء اللي كنا درنا. كناخذوا واحد جوج ديال لي طورشون. واحد غادي نفزقوه هكا في واحد السطل ديال الماء والاخر غادي نشفوا به. اذا نبداو بسم الله. غادي انا شاده هكذا الكاميرا ما يمكنليش نعصر مزيان غير باش نوريكم الطريقه كيفاش كنمسح هكذا. نمسحوا كاع داك كنمشيو غير بشويه لان هاد البلاصه هادي هي تنقات. نمسحوا كلشي هاد الشيء حتى هاد الحفوفات ديال ولا الحروف ديال هاد الكبس صافي. وغادي نمسحوا كامل حبيباتي. هذا هو السطح ديال النبيره ديالنا او الثلاجه. شوفوا هذاك يعني الماده اللي كنت درت شحال حيدات ديال هنا ديال لاغريس ديال الشحوم او الدهون اللي كتكون عالقه. هنا كنت انا عامله واحد الفيلم اليمونتير على الجنب ديال هكذا ديال الثلاجه، ولكن واخا هكا كان غادي نزولو. غادي نوريكم كيفاش غادي
السطونخه ديالي. بسم الله. غادي هكذا نقصرها مزيان وغادي ندوز بكل سهوله. شوفوا مابقى حتى شي حاجه، ها بلا ما نكرط بلا حتى شي حاجه. شوفوا الفرق، شوفوا الفرق ما بين هاد البلاصه هادي ما بين هادي وهادي. شفتوا خليتها اكثر من 20 دقيقه، كنت مشغوله بالحيط وداكشي باش كنمسح. شوفوا دابا الفرق. نعاود هانتوما نمشي غير بشويه هكا كيبدا كيزول، يعني بدون تعب، لا حكان بلا الجيكس بلا حتى شي حاجه. كنشوف الناس يعني كيقول لك يعني كنديروا ديك الحلفه رقيقه وكنبقاو كنحكوا. بالعكس دابا خرجوا هاد لي برودوي هادو الصراحه راهم ساعدونا بزاف في النظافه. هانتوما كتشوفوا انا خصيصا خليت هاد الدهون وهاد الشيء تراكم بكل صراحه باش نوريكم، واللي يكون يعرف هاد لو برودوي كيتباع عنده في البلاد ديالو ولا في المنطقه اللي كيسكن يتواجد فيها يشريه بلا ما يتردد. وراه رخيص. عرفتوا شحال كيدير؟ والله الا كيدير 15 درهم. شوفوا 15 درهم شنو تهنيك من الحكان. عاد باقي عاد يعني اي حاجه فوق الثلاجه هكذا في الفورنو، يعني اي بلاصه غادي تهنيك. هاد البلاستيك غادي نسولها دابا. ها هي شفتوا غادي نسولها تماما ونظف. من بعد غادي ندير واحد حاجه اخرى غادي هانتوما طريه غادي نديرها كامله. شفتوا يعني الصراحه هاد غير دابا انا حيت كنصور ما رانيش يعني على راحتي. من بعد غادي نوريكم كاع كيفاش ولات الثلاجه، كيفاش ولا الفورنو. يعني غير عطيوني شويه ديال الوقت وصبروا معايا وصافي. كنشكركم بزاف انكم يعني الصراحه والله الا راكم تعاونوني. يعني فاش راني كنخدم الشغل هكذا وكنصور راني ما كنحسش يعني بالتعب صراحه، وما عنديش شي تعب الصراحه. يعني هاد الماده هذه راه عاونتني بزاف. مره هكذا قلنا في نفس الوقت نغمسوا يدينا ولا السبونخه ديالنا هكذا في البرودوي اللي كنا صوبنا اولا داك السائل اللي كنا صوبنا، وصافي كنبقاو كنقيو هاد البلايص ديالنا اللي كنا رشينا عليهم ديك الماده. من بعد غادي ناخذ الشيفون ديالي داك الصفر. ديك البلاصه مازال غادي نوصل ليها. كتغبر لي بزاف. كتعرفوا راه عندي هاد الكوزينه هادي في الجرده، يعني في الحديقه ديال المنزل. يعني عندي كتخرج للحديقه ديال المنزل. داكشي علاش معرضه بزاف وان شاء الله دابا مع الحال دابا بدا كيسخن. يعني غنبقاو نديروا هذاك النظافه يعني هكذا 15 يوم 20 يوم الانسان يبقى كيمسح كينقي. دابا البرد راه خرج صافي هكذا غادي نبقاو كاع نزولوا داك الاثار ديال هاد المنطقه هذه. غادي وانا خليتها معاني هكا باش غادي تشوفوا الفرق ما بين هاد البلاصه وهاد البلاصه. ها هي شوفوا بقات لا دهون لا حتى شي حاجه. من بعد انا غادي نوريكم طريقتي كيفاش غادي الجديده كيفاش غادي نغلف هاد السقف اولا هاد السطح ديال النبيره ديالي اولا الثلاجه. صافي غادي نخليكم. من بعد غادي نكمل باش نمشي البوطاغاز ديالي حتى هي راه حالتها بالعاني. انا خليتها لكم باش نوريكم كيفاش كنرش هذيك الماده عندي ديال 15 درهم كيفاش كتنقي ليا هاد السلوكه وهاد الحدايد ديال الغاز وداك الشيء وهاد السطح. شوفوا حتى هنا كاين الصفوريه شتي انا غادي ندوز عليها صافي. هذا كنطلق ان شاء الله باش نشوفوا النافذه حتى هي كيفاش غادي نظفوها.